هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الغزالات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ كنتمنى وانتم كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. نهار جديد، فيديو جديد، او مرحبا بالناس الجداد والناس القدام، مرحبا بكم والف الف مرحبا. هذا روتين مسائي البنات. هنا راه كانت شي 5 وربع تقريبا ولا 5 ونص، عاد جاتني الحداقه البنات وقلت غادي ندوز على هاد الزريبيات. صراحه واخا كتشطب هبه وداكشي، المهم انا راكم عارفين اللي نفسو حره ما كيقنعوش الشغل ديال الناس، الا ما دار شغلو بيدو ما كتجي حتى حاجه. هي هذيك صراحه وليت جبت ليهم الطليمطات ودوزت سبيراتو. المهم انا باش ما يجيكمش الفيديو طويل صافي غير خديت لكم غير لقطات وصافي. المهم نفضتهم وحيدت لهم الخديديات وجبت لهم الطليمطات ورجعتهم بلايصاتهم وصافي. دابا راني كنمسح الغبره البنات. انا الصراحه الله بالخصوص هذا الصالون هذا الكبير هلكاني مع الغبره والله العظيم، فيه 2 ديال السراجم. دابا راني ساده واحد وخليتها واحد غير هذاك اللي على البالكون هو اللي خليت، حيت هذاك بعيد شي شويه على الزنقه كنخليه، والاخر ها نتوما كما كتشوفوا راني ساده. وهكاك البنات عرفتي الدنيا كتولي حالتها بالغبره صافي. المهم البنات هنا دوزت عليهم هكا واحد الزويف دايره فيه هذاك البرودوي البنات ديال اللي كنت شاركته معكم، اللي فيه الخماره وفيه الخل. صراحه زوين كيلمع البنات الخشب والزاج وكل شيء. وصافي ودزت البنات هكا باش ندوز سبيراتور في الزريبيات. صراحه ما كناكلوا فيهم ما والو، ولكن ضروري بحال هكا الدراري كيكونوا كيدخلوا بعض المره كيحفظوا هنا ولا كيكونوا كيلعبوا كيكون داك النجاره ديال الملونات وكويغطات. المهم مره كندوز عليهم يدي وصافي. صافي هنا البنات بيت كلاص خلاص كان مجموع حيت تغدينا فيه كان مجموع، ودوزت ليه تا هو غير سبيراتور في الموكيط ما شاركتهاش معكم. وصافي دزت دابا كندوز الشطابه وغادي ندخل البنات للكوزينه ان شاء الله يا ربي، حيت كنت درت مطيشه كتسلق وكنت دايره خيزو كيتسلق ومشيت البنات جبت عليها بنعسه. ما تضحكوش عليا البنات والله نقول لكم واحد الحاجه ولات كتوقع لي وليت البنات هاد السيمانه هادي النعاس كيقضي عليا بحال اللي تقولوا البنات راه يلاه بداني لوحم. شحال من مره كتكون الحاجه في يدي كنقضي شغالي في الكوزينه وكنسمح فيها البنات وكنمشي نعس. والبارح راني عجنت الخبز وخليتها البنات ومشيت حطيت راسي قلت غير لما تخمر ونرجع، وعرفتي البنات وداني النعاس. دابا عاوتاني هاد النهار تغديت وجبت عليها بنعسه جاب الله. طفيت بعدا على خيزو مطيشه ما كره لقيتهم تحرقوا صافي. غادي ندوز دابا البنات باش نطحن مطيشه. هاد المطيشه البنات ما شريتهاش كانت عندي في الثلاجه وصافي، وقلت غادي نحيدها نديرها هكا نطحنها نديرها للحريره، والاخرى اللي عاد جبتها البنات غادي نخليها هكا الا كنت غنحتاج شي شلاضه ولا شي حاجه. المهم الحمد لله راه بدات دابا كترخى شويه مطيشه، راه ولات ب5 دراهم البنات جبتها ب5 دراهم. المهم شويه راه كانت 160 180. المهم دابا راه شويه الحمد لله بدات كطيح مطيشه. وهذه اللي كانت عندي اختلات خسره البنات حيت كانت كلها بحال اللي رطابط ليها هذيك القشره ديالها، فقلت نطحنها هكا للحريره صافي. هادشي اللي كاين بالنسبه للمطيشه البنات. انا من الاحسن كنفضل هذيك طوماط سوريس للحريره، ما كتكونش فيها ديك القشره بزاف وكتكون عاطيه اللون وعاطيه الحموضه كتكون زوينه. الا لقيتوها البنات رخيصه خذوها، وإلا بغيتوها البنات بقاو تمشيو في العشيه حتى كيقرب يسالي السوق كتمشيو كتلقاو الخضار عازلها بوحديتها هذيك ديال الحريره، وكتلقاو هذيك طوماط سوريس اللي بقات له في الصندوق يعني قربات بدات كتهرى غادي تاخذوها من عنده. المهم كترطب بحال اللي باغا تفسد كتاخذوها من عنده كتجيبوها كضربوا لها غسله وكتلوحوها في الكوكوط. طوماط سوريس بلا ما تقطعوها ما والو، لوحوها هكا في الكوكوط وديروا معاها مليحه وخليوها تسلق كتجي غزاله للحريره هذيك. المهم صراحه الله البنات انا مازال ما جبتش كاع مطيشه، ما عنديش نهائيا كاع مطيشه للحريره. يلاه هاد شويه هذا اللي شفتوا معايا دابا هو اللي كاين. وبالنسبه للخيزو البنات لقيته ب30 ريال. عرفتي البنات مشينا اول البارح نتسخروا وسولنا على خيزو قالت لنا واحد السيده قالت لنا 6 دراهم 120. وفاش رجعت للمرجه حدا الجامع لقيته قال لي خذي ب2 دراهم، قال لي في النبل ولا 2 دراهم، حتى قال لي غير خذي نخلي لك ب30 ريال. ايوا جبت عرامه البنات يمكن شي 4 كيلو يمكن ديال خيزو اللي جبت راني خليتوها منه واحد شويه على حساب خيزو، على حساب عفوا كسكسو، وعلى حساب عبد الغفور كيبغي خيزو محكوك مع اللتشين. والكميه الاخرى خديتها وسلقتها البنات صافي. دابا غادي ناخذ هكا مطيشه غادي نصفيها
وغادي نديرها في الطويصات. انا الصراحه البنات في رمضان راه كنصوب ديال الحريره كنديرها في طويصات صغيورين على حسب القياس اللي غادي نحتاج كل نهار. ولكن دابا البنات راكم عارفين مع صوبة العصير وداكشي كاع السوبيرات اللي عطا الله درنا فيهم العصير. دابا غادي ندير لهم غير نفرقها غير في 2 طاسات وصافي، وغادي نخليها منين تبدا تشد راسها غادي نقطعها. المهم دابا نشاركها معكم ان شاء الله منين تجمد غادي نشاركها معكم. دابا غادي نديرها غير هنايا، وحاولوا ما امكن مطيشه ملي ديروها تسلقها البنات ديروها على عافيه مهيله وما تزيدوش معاها حتى قطره ديال الماء. كتبقى صراحه الله زوينه وكتبقى في اللون ديالها وما كتحجرش لكم بزاف. المهم هنا نتوما كما كتشوفوا البنات راني قسمتها غير على 2 طاسات، وان شاء الله في الفيديو اللي غيكون من مور هذا ملي غادي تجمد ليا غادي نوريكم الطريقه اللي غادي ندير ليها باش تجيني سهله الا بغيت ناخذ منها شي طريف باش ما تبقاش ليا بحال هكا قاصحه. صافي دابا غادي ندخلها للكونجيلاتور البنات ولا للثلاجه، وغادي ندوز ان شاء الله باذن الله باش نفرق هذاك الخيزو نديرو حتى هو في البلاستيكات. بالنسبه للخيزو البنات درتو يتسلق ومباشره وهو باقي سخون غادي تطلقوا عليه الروبيني باش كيبقى ليه اللون الاصلي ديالو البنات، ما كيتبدلوش اللون. هو باقي سخون طلقوا عليه الماء بارد بحال الطريقه اللي كنديروها اللوبيا لاريكو. صافي ومن بعد بحال اللي ملي كتبردوه هذاك الماء بارد سبحان الله العظيم كيبقى اللون الاصلي ديالو. صافي هنا كما كتشوفوا البنات انا هذه هي الطريقه اللي كندير لا الخضر ولا الفواكه. منها ما كتشد لكمش لي سباس في الثلاجه، ما كتشد لكمش البلاصه، ومنها صراحه كتبقى يعني الحاجه مفرتسه ملي كتبغيو كتاخذوا منها غير القياس اللي بغيتو دغيا كتقسم لكم. المهم انا غادي نوريكم دابا التفاحه البنات باش تشوفوا هاد الطريقه اللي درت ليه هكا. هانتوما غادي تشوفوا معايا التفاح والفريز راه ما كيجمد ما والو البنات. المهم انا غادي نستمر دابا هكا حتى نكمل كامل الكميه ديال الخيزو. تبارك الله ما شاء الله هانتوما راه 3 ديال الميكات البنات، وعاد خلاص هذاك اللي كنت شاركته معكم ديك النهار اللي طحنت اللي سلقته مع السكر. هانتوما البنات غير جيبوا بحال هكا مره خطفوا هكا مره شويه د خيزو شويه د مطيشه. المهم كل مره بنادم يخطف حويجه حتى كتوجدوا داكشي اللي غادي تحتاجوه ان شاء الله يا ربي. بالنسبه لكاين بعض الناس كيقول لك هادشي ماشي صحي وهادشي هذا. شوف اختي الا جينا نهضروا خلينا كي قال هذاك خلي داك الجمل راقد. الا جينا نهضروا على الحاجه الصحيه ولا ماشي صحيه اصلا شنو كناكلوا حنا دابا حاليا صحي؟ كلشي بالادويه وكلشي كتلقاي فاكهه ماشي في الموسم ديالها، كتلقاي بزاف ديال الحوايج. الاكثريه الناس كيستعملوا غير المعلبات من الحانوت. خلاص ما نهضروش على السناكات، السناك اللي دزتي حدا ما تلقايش البلاصه فين تجلسي. يعني لا داعي اننا نجيو بحال هكا ملي تشوفوا شي وحده كتشارك معكم شي حاجه عاد تبداو تفهموا عليها وتقولوا لها هذيك صحيه هذيك ماشي صحيه. وديك الماكله الزنقه اللي كتاكلي وديك الفريت اللي كتاكلي في الزنقه اللي كيبقى الزيت ديال الشهر وهما كيقليو لك فيه هذاك صحي؟ الله يهديكم البنات ما تبقاوش تعلقوا بزاف على شي حاجه اللي انا بالعكس انا كيجيني هذا الشيء صحي احسن من واحد الحاجه مصوباها على يدي كتجيني هكا احسن. المهم هنا البنات بالنسبه للتفاح انا جبته البارح صراحه لقيت عنده غير 1 الكيلو هو اللي بقى له فخديته من عنده. جيت قطعته بحال هكا طريفات صغار وعصرت عليه حامضه ودرتو في الميكا كما شفتوا بديك الطريقه باش كيبقى اللون ديالو البنات. هاد الطريقه هذه ديروها للنقاص ديروها للبنان كاع الفاكهه اللي كتكحل قطعوها وديروا لها عصير حامضه وكتبقى لكم في اللون ديالها ما غادي تكحل ما والو. حتى البنان البنات انا راه مجرباه وراه عندي فيديو كنت شاركت معكم البنان درت ليه هاد الطريقه هذه وبقى ليا مده طويله البنات ما كيكحل ما حتى شي حاجه. هنا بالنسبه للفريز حتى هو البنات ملي كديروه بحال هكا تورقوه كديروه رقيق هكا في الميكا هانتوما البنات راه ما كيجمد لكم ما والو كيبقى بحال هكا مفرتت. كتاخذوه كضربوه بحال هكا شويه مع البوطاجي وصافي وكتخويوه هكا في شي سوبيره. في حاله ما الا بغيتو نتوما ديروه في السوبيره ما بغيتوش غير خليوه في الميكا ديالو. وهذوك البلاستيك البنات هذوك البلاستيكات اللي خواو راه غادي نخليهم عاوتاني باش ملي جبت الفريز نولي نديرو فيهم عاوتاني. المهم حتى حاجه ما تضيع. صافي بالنسبه للبنات هنا الفريز بقاو تردوا بالكم منين تبغيو تشريو خذوا هذاك اللي كيكون اللون ديالو غامق ما كيكونش فيه داك العرق الابيض. المهم انا راني وريتكم الفرق ما بين هذا وهذا. انا هذاك الصراحه الله كنت شريته عند هذاك السيد اللي خديت عنده التفاح وخديته بالليل ما انتبهتش ليه ولكن ملي جبته للدار بديت كنقطعو لقيته فيه داك العرق الابيض. المهم صافي انا خويت دابا هذيك الكميه كامله هنا في هذه السوبيره كما كتشوفوا هكا وهذيك الكميه الاخرى غادي نخليها غير هكاك. ها نتوما كما كتشوفوا هذه الكميه ديال الفريز راه ما شاء الله البنات راه تدي لكم مده طويله. وصافي اخر حاجه غادي نشاركها معكم دابا البنات هو الفرماج ديال البيتزا. بالنسبه لهذا الفرماج هذا كنت خديته انا من مرجان
ولكن غير كندير ليه واحد الطريقه البنات باش ما كيقصحش ليا، ما كيجمدش ليا هكاك وما كيأدبنيش. وفي نفس الوقت البنات كتاخذوا غير كميه حتى كتسالي وكتجبدوا كميه واحده اخرى من الكونجيلاتور. المهم ديروا اي حاجه عندكم نتوما، ماشي ضروري ديروا هاد القطع هاد البيتزا. المهم انا هذه كانت قدامي فهي اللي صوبت بها صافي هكا كما كتشوفوا. يمكن لكم ما ديروا حتى حاجه، هزوا غير حفينه حطوها في الميكا وصافي وغطيو عليها بالسلوفه. المهم انا غادي نوريكم دابا تشوفوا الشكل ديالهم كي كيجي، كيبقى زوينه البنات. وهذا وما كيشد لكمش البلاصه في الثلاجه، وكتاخذوا غير كميه بكميه حتى كيتسالى لكم عاوتاني وكتاخذوها نتوما. شفتوا كيفاش كيجي البنات بحال هكا، كتجبدوا وحده ملي كتسالى لكم كتجبدوا وحده اخرى. المهم انا صراحه كنستهلك الفرماج ديال البيتزا وهذا كنستهلكهم بزاف في رمضان وصراحه الله. المهم الانسان المهم على حسب كل واحد. انا حيت دابا هبه عندي كتاكل ليا البيتزا بزاف في رمضان، الا ما كانتش البيتزا في الطبله بلا ما تقولي لا نوضي تفطري. عندك البيتزا والعصير د الحامض، هاد الجوج خصني ضروري انا في رمضان يكونوا في الطبله، فكنستهلك الفرماج بزاف. وبما ان مرجان راه قريب غير حدايا، راه الا بغيت نمشي غير على رجلي راه كنمشي على رجلي صافي. كنجيب غير شويه بشويه، ملي كيتسالى عاوتاني كنجيب، ولا ملي كيكون جاي عبد الغفور من الخدمه كنقول له دوز المرجان جيب لي الفرماج راه ما بقاليش، كيدوز يجيبو صافي. البنات هنا كما كتشوفوا من بعد ما كملت الكميه كامل هانتوما بهذا الشكل. شوفوا البنات هاد الطريقه هذه ما كتشد لكمش البلاصه، احسن من هذيك البواطه ديالو. ديك البواطه ديالو كانت شاده البلاصه في الثلاجه، هكا حسن البنات. غادي ديروهم هكا في شي قنيات في الثلاجه صافي. هنا دزت دابا باش نوريكم الطريقه اللي انا منظمه بها العصائر ديالي، حيت واحد السيده قالت لي نعيمه علاش دايره دوك السوبيرات راه غيشدوا لك البلاصه في الثلاجه. راه هذه شوفي البنات، شوفي اختي انا راه مزيداهم من القدام واللور عندي كله مازال خاوي. يمكن ليا ندير هاد الكميه بحال هذه، يمكن ليا نديرها من اللور. هنا البنات كما شفتوا خيزو والفريز بغيتو ديروا ليها الطريقه الصراحه هذه هي الطريقه العمليه، ما كيشدش لكم البلاصه احسن من السوبير. واللي عندها الكونجيلاتور دير سوبيرات، ولكن انا البنات كنفضل هذيك الطريقه ديال البلاستيكات صراحه ما كتشدش لي سباس. ويمكن لكم انكم هاد البلاصه هذه كامله تبارك الله ما شاء الله تهز لكم كميه ديال العصير صافي. هنا خلاص العصائر اللي كنت حضرت معكم، وهذا التفاح اللي وريتكم، وهما العصائر البنات. هادشي راه كيشربوا منهم الدراري، راه السي عبد الغفور فوقاش ما يجي من الخدمه يقول لك نعيمه صوبي لنا العصير. وهنا هذا ديال الخيزو البنات قطعته طريفات صغار باش ملي نبغي ندير العصير ناخذ غير طريف ديال الخيزو، حيت الخيزو ما كنديروش بزاف باش ما يعطيناش داك النسمه ديالو. وهذه مطيشه اللي طحنتها معكم. وانتم راه باقي عندي الفريغو من اللور خاويه البنات، راه لايحه فيها دوك جوج طاسات حتى هما فيهم العصير، فيهم الباربا وفيهم الحامض. وهذا مكان البنات. المهم انا شاركت معكم الطريقه هذه ديالي، وكل وحده كتنظم ثلاجتها بالطريقه اللي كتناسبها. عاود من بعد ان شاء الله نشارك معكم الطريقه باش منظمه الكونجيلاتور، الحمص، اللوبيا كنت فزقتهم ليله من قبل ودرتهم البنات بالكونجيلاتور صافي. المهم البنات هذا مكان هنا شاركت معكم الطريقه باش انا منظمه، وعلاش درت العصير بوحديته هنا حيت الكونجيلاتور كتكون فيه الريحه ديال الدجاج اللحم كتكون فيه بزاف، والعصير ما خصوش يشم لكم شي ريحه واحده اخرى، فعزلته هنا بوحديته. الكونجيلاتور خليته لداك الشيء الاخر. هذا ما كان اخوتي الاعزاز، وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويكون خفيفه الظل على قلوبكم، وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.